هو بقاء التيار الاسلامي جزء من المجتمع، يمكن دي قضيه منهجيه بتختلف فيها الدعوه السلفيه اختلاف جذري مع تيارات اخرى. يعني ممكن يقول لك ان السلفيين بيعمل صوره من التدين بعيده عن صوره التدين الشعبي. يعني درجه الالتزام بالسنه اعلى، الفتاوى ما فيهاش تساهل، ومع هذا نحن خلاص وانا في قلب الشعب بقول له الفتاوى دي مش عايز اسيب صفوف الشعب، لان دي امه مسلمه. هذه الامه المسلمه نعمه كبيره جدا، والنبي صلى الله عليه وسلم يباهي الامم بامته يوم القيامه. ذلك الخوارج والتكفير ومن شابهه باي درجه من الدرجات، اي درجه ان حد ياخد جزء كده من الامه ويكفره مع انه من الامه ولم يكفره الله تبارك وتعالى كأمر عندنا في القران، او حتى يقولوا له خليك انت كده يعني مثلا كانك يعني امه جوه الامه، هذا عدوان على فضل هذه الامه وعلى فضل الله تبارك وتعالى على رسوله صلى الله عليه وسلم.